لله الذي هدانا لخير الأديان وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأكمل لنا وأتم علينا نعمته ورضي لنا الإسلام دينا فلا نعبد ولا نستعين إلا إياه. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة أيها الناس. قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله لا ينظر إلى صوركم وأموالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم أيها الناس. قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الرسالة والنبوة قد انقطعت فلا رسول بعدي ولا نبي أيها الناس. قال النبي صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالخواتيم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد أيها الناس أرحم أمتي بأمة أبو بكر وأشدهم في أمر الله عمر وأصدقهم حياء عثمان وأقصاهم علي وفاطمة سيدة النساء أهل الجنة أيها الناس. قال النبي صلى الله عليه وسلم أبو بكر في الجنة وعمر في الجنة وعثمان في الجنة وعلي في الجنة وطلحة في الجنة وزبير في الجنة وسعد في الجنة وسعيد في الجنة وعبد الرحمن في الجنة وأبو عبيدة بن الجراح في الجنة أيها الناس. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله تعالى وآله وسلم واجعلنا منهم أيها الناس. اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وعافنا قبل ذلك أيها الناس. لا تحسسوا ولا تجسسوا ولا تناجشوا ولا تبغوا ولا تدابروا ولا تنابزوا وكونوا عباد الله إخوانا أيها الناس. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروا فإن الله هو الغفور الرحيم.